عسلامة عسلامة سيدي دحمان، عسلامة يا سيدي دحمان، وحشنا. واش راك؟ عاش من شافك. لاباس؟ بخير؟ Ça va؟ ولا santé ça va؟ واش دير؟ راهي هايلة. Voilà, c'est ma fille. الله اكبر، ما شاء الله. اهلا مدام، اهلا مدام، عسلامة، واش راكم؟ Ça va bien؟ اه يا زيزو، واش راك يا زيزو؟ راك كبرت يا خويا. Et ma fille. مدام. هيا جبري، هيا، في vite في vite. راهي ثقيلة يا عمي احمد، راهي ثقيلة. ما فيها والو، ها ثقيلة برك. هيا، voilà notre maison. هيا هو. يا جال يا جال، هيا. واش بك يا خالد؟ خالك بعثوا لي بيرسي. واخذوه غطني يا خالد، خالد وحشني. ابا برك، انا يا والديك عطيني الكابا ومن بعد اسلم عليك كيما تحب. تبغي الحنيك هذو ديهم ديهم، معليش نروح نبدل. ما تبقاش. راك درتها لي surprise. انا كنت نستناك في الصيف وانت جيتني هكذاك على غيله. C'est plus fort que moi. غير الخير. الصيف على بالك les immigrés كامل يحبطوا و les places ما كاش و les bateaux هنا معمرين، وثاني استنيت حتى ساندرين بنتي تكمل les examens. يا اخي ربحت l'examen تاعها؟ ربحت. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، كل شيء مبروك. الله يسلمك. ايه هذوك من بعد يا جباري. بقاو على خير، بقاو على خير. هيا. نسيت المفاتيح السيدي احمد. C'est l'essentiel. المفاتيح تاع الدار، الدار تاعك كيما خليتها كيما راهي. لا لا، راهي خير من اللي كانت. وبقاو على خير. سلامة. كي يبقى لك نهار باش تروح علمني à l'avance، بالك تنسى. ان شاء الله ان شاء الله. Bon vacances. هيا صح، bonne journée، merci à demain يا جبارية. يعطيك الصحة يا الخو. حطها هنا، الله يسلمك. هاك passeport ك، طريق سلامة. الله يسلمك خالي، وليد اختي غندي، وحشتني يا معينك، توحشتك. قلت لك ضرورة جاي جاي، ها تعرف وليت. قالت ولسني يا خالد. عزيز، لا الله هيا قدامي، وحشتني يا الموندي وحشتني. ساقسي، ما نزعفش. كاين زعف فوق هذا؟ ما كانش، كاش ما كاين فوق هذا الشيء. صح خلينا، بصح اللي يبعثوا اكسبيرسين يبعثوا البابور تاع زويل، كاينه منها. قلت لك ها بدات ساره، خلاص القطار، pas de respect، خلاص ها. راني سقسيك. وليد اختي، ها وليد اختي، انا خالك شتني جيت في البوينغ، جيت في البابور تاع الزوايل. فاش جيت انا؟ اسمع الشيفور يا حبابك، ها التها غير بالسوق نتاعك بركة، ما تعمر القرع هيا. ما ديرش عليها اخو، الله غالب، راه لان imagine انت كي فاهم حين كي expulsé. قلناها ونعاودها ثاني، ما ت expulsé، انا ما ت expulsé، ربما غلطه. بالك. يما يما. خالي معليش يا خالي معليش، انا صح خالي كي شفتك نهار قبيلة هكذا كي تلاقيت بيك انا عم بالي كنت في كاراتشي ما كنتش في فرنسا. شفتك بالك تريكو خالي، انا عم بالي la mode ليها. عجبك الحال. بديت نقلع. عجبك الحال قريب بديت تقلع. بصح ها وليد اختي. ها حل عينك هذه اللي منا والثانية اللي ملهي. بالك الهضرة هذه نسمعها من جهة واحدة أخرى. Jamais يا خالي، او عيبنا يقعد عندنا خالي، وش بيك؟ يا خالي هاك تقولي انا عيبنا يقعد عندنا. ايه الشوفير رحم ولدك، ربي يحفظك، هاي الطريق قدامك ما تجي هنا. معليش يا خالي، كاش دخان؟ ما عنديش دخان، خالك غير يشم برك ما يتكيفش. شم خالي حتى فرنسا تشم. حاكل يشم على فرنسا. باش تبان جزائري لازم تشم. اشيفور ما تقدرش دير لنا كاش كاسيطه هكا نسمعها شوية. بروالي وحشنا البلاد. السلامة اخويا. انا انت لاباس؟ كيف حوالك؟ بخير اخويا، لاباس الحمد لله، لاباس. عندك سلال؟ لاباس لاباس. ايه الله يبارك اختي، الله يبارك. انا ثاني توحشتك اختي، عندي مده ما شفتكش. كتبي لي توحشكم على هذه اللي راني نبكي برك. ايه اخويا شحال توحشتك، النار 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 شعله في قلبي يا خويا. ايه هاكما ركازينو يموت وبقيت وحده، وخلالي الحسين صغيور ما يعرفش شحال سفريت اخويا. معليش اختي ال courage، دركا راني معاك، حاجة ما تخصك. اخويا العزيز، لو كان نقول لك النهار اللي لحقني التينيكرا وقانوني الحوايج موثاق خلاص الخلعة مت. معليش اختي سمحيني بارك كي بعث لك تيليغرام، لازم نبعث لك خاطر سرقوني. بعيد الشر ثورة سرقوني، داوني الكابا. Heureusement كنت يعني لابس السروال و tricot de peau. ها بصح اخويا، قلنا 10 سنين نتايا في فرنسا، اما تقدرش تبعثني البرية التليفون. وعرى الغربة اختي، وعرى بزاف الغربة، ماشي سهلة ماشي سهلة خلاص. اخالي وعلى هبطوك؟ ما هبطونيش، هبط. كاين différence entre هبطوك وهبط، يعاد دير la différence وليد اختي. انا خالك هذه اللي تشوفو قدامك النيف هذا مفيكسي، ماشي بالبولونة تاع اختي. انا ما نحملش، انا مزعفت، انا ما حبيتش كي دارني القوري هكذاك يجري فيا ومن بعد les problèmes. لا اهبط سبابي القوري وليد اختي. يا حصل في القوري، احصل لا حصل. بصح عندك واحد الطفل اختي، هذا عنده واحد اللسان مش حاط اللسان تاعو، ملي جينا طريق كامل هو نسحس بيه كأنه يجيب بيا الوقت. L'expérience كاع اللي عندي في فرنسا مدة 10 سنوات، هذا يجيب بيا الوقت اللي خالوه هذا زكي عليه. على القدر خالك، على القدر كان قدر خالك. Attention ها، à partir d'aujourd'hui فصاعدا انا المعلم هنا في الدار، انا رب العائلة اختي. من للفوق تكلب لي خوك راه هنا وكتافك خلاص ماهوش باردين. الحمد لله ربي، الحمد لله. الله يبارك. اشن هو يعني حبيت نرتاح شوية، تعبت اختي، باغي نريح. معليش اروح كان اخويا، اروح نوري لك فراشك، اروح. راني جاي اختي، سبقيني سبقيني. الله يبارك الله يبارك. اروح. حاصل في القوري، حصل حصل. هذا انت الحو. هذا انا راك حاطه اليوم يا. او عجبتك اللبسه هذه؟ دخلوا لي دراهم هذوك تاع ال pension اللي قلت لك عليهم. قلت نتحف روحي. شفت خالك البارح كي جا من فرنسا الحسين. شفتو déjà. عيب عليك يا الحسين. نقدر نقول لكم باللي انايا نمل الحمراء كي تدخل الدوار هذا في قلاع. المهم كاش ما جاب معاهم فرنسا. جاب خالي جاب فيها واحد الطوموبيل يا عمي سعيد. شنو واش نقول لك؟ كاع بوطونات. بصح زهر ما عندوش مسكين، ما كنتش سامع بهذيك تاع moins trois ans نحوها له في ال port. بصح راني شفت واحد الديواني هو قال لي نفريها لك ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ما تنساونيش برك الحو نهار تفروها دوني نحوس نشلي شوية عينيا. ان شاء الله ان شاء الله. راني صوفت في الدوار هذا يا الحسين. لا البارح يا عمي سعيد واش نقول لك؟ كنت في l'aéroport نستنى خالي، هذا طالع هذا هبط، طيارة طالعه هذه طيارة هبطه. ما لقيتش غير l'occasion كيفاش نعطيها في طيارة aller sur retour يا عمي سعيد. Justement ما هضرتي على المطار و aller sur retour، على بالك باللي انت الحسين résidence تاعك راهي هنا في الدوار. ما فهمتش كيفاش. كوبيليش الهضرة يا الحسين، ما تكوبيليش الهضرة، خليني نكمل. دحمان ميكري هاو جا من فرنسا البارح وجاب ساندرين بنته معاه، ولات مرا يا الحسين، مرا الله يبارك ملاح للنسبه. خدعتني الصحة برك يا الحسين، الصحة. صافي على حسب كلامك يا عمي سعيد روح نكتيفي على عمري. اوا سبقوك يا الحو. شكون؟ الصغار. اوا روح نكتيفي يا عمي سعيد، واش بيه؟ بقى على خير عمي سعيد. الله يسعدك. ما نعرف هذا خالك ولا جا فوق الطيارة ولا فوق البابور. تكذب بسلامتك يا الحسين، تكذب. راهي concurrence زيغ كبيرة يا الحسين. يا وعليك وعلى شطرتك. هاي دخلت كوارتي. هو غير انت اللي ما تروحيليش. بصح كيفاش ندير؟ كيفاش ندير؟ ما يسلكني غير خلي رمضان، خلي رمضان، خلي رمضان. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، ان شاء الله ساندرين ما تديليش مكتوبي. اخيرا دبلة. صباح النور. لاباس؟ لا لا راني مقلق برك شوية دبلة. هذا دبلة، عطيني وحده تاع الجل، زيد لي وحده تاع المستل حفافه، عطيني واحد paquet، زيد لي dentifrice دبلة، عندي بزاف ما غسلتهمش يا محايلك، راه projet كبير هنا في الدوار. يا دبلة زيد لي السيراج، زيد لي هذاك الكحله دبلة، هذا دبلة، وماركي مع الاولين. نهار نبيع الداليه ان شاء الله راني نخلصك. يا ال projet اللي يبدا بالكريدي. يا خلي l'intégration، oui l'intégration. خلي يا خالي بلادك l'intégration. الله الرحمن الرحيم، خلعتني يا ربي. انا قلت نهضر معاك قبل ما نهضر معايا. هات من الاخر وليد اختي، ها الحق برك. شوف خالي، واحد راه كبير والعقوبة واعرة. فهمتك، j'ai compris، راك حاب تزوج. ها بصح قولني شكون هاد la nana هذه اللي لقيتها؟ ساندرين. ايوا ساندرين بن دحمان الميقري. دحمان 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 قباع. ها هو بدك اللي كان يخدم في l'organisateur عند مصطفى الفرطاس. قباعة يجيب ساندرين، نسى كاع طاوس الجوهر يمينة. إيه ما لا خلي قباعة يا وجاب حمامة بكورطة. الباندي عينيك راهي فيجيو بعيد. خالي دوك بيناتنا خالي، انت تقبل لي نروح لفرنسا نرقد في الكارطون؟ تقبل لي نرقد تحت القنطرة؟ واش حبيت تقول؟ واش تمعني عليا؟ حبيت تقول باللي خالك هذا كان يرقد في الكارطون؟ يا خالي ما تزعفش. ها؟ والله ما نقصدها خالي. حبيت تقول انك يجروا موراي البوليسيه؟ ما نقصدش خالي. واش معناتها؟ هذا خالك اللي تشوفه هنا قدامك كان حاجة كبيرة ليا في فرنسا. نزيد نعطيك واحد الفكرة ديالها مليح في راسك. شانزيليزي من باربيس من خالك هذا اللي قدامك قريب لاقاهم. لو كان ماشي جدي ماك l'intégration هذيك اللي دخلت في الوسط. شنو l'intégration خالي؟ L'intégration دوك نفهم وليد اختي مليح مليح. مثلا ها حنا هنا كي ناكلو الطعام في القصعه هكا بالمرقه الحمراء هذيك الله شوية دجاج، خطرات اللحم، خطرات الخليع، هكذا طعام الله الله. يا l'intégration وليد اختي حبينا نضربو الطعام بالبيخو. واه او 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 سامع نفطر على جوعنا. يا نور ودوك سوندرين كيفاه؟ الدصارة ثم الدصارة ثم الدصارة، لازم لك تدصر قبعة مهما كان الثمن، قبعة بتلحق لصندري. صافي لازم ندصر قبعة. تنجم تنوض تخليني نرقد. ها؟ ارقد خلي ارقد. قبعة. اتصار مليح، اتصار وليد اختي، اتصار اتصار. قالوا l'intégration، جيب لي l'intégration يا ربي، l'intégration هذه ما نرقدش هاك، نرقد هاك. ايه كنت نبكي على واحد وذركا نعود نبكي على زوج. الله الله. واش راكي لميا؟ ça va شوية؟ صحة لاباس؟ الحمد لله، وانت؟ والله غير لاباس الحمد لله. هذه غيبه توحشناك. توحشك الخير، على غيبك. على بالك اليامات هذو trop chargé، راهي خدمة كبيرة هنايا، projet l'immigré. حسين علاش راك دير لي هكا؟ صافي 3 سنين وانا نتبع فيك، jamais حسيت بيا يا لو كان دقيقة. شحال من واحد رديتو غير على جالك باش تجي دركا تقول لي ساندرين. واش خصني انايا؟ واش عندها خير مني؟ هضر معايا. Résidence كورة. ان شاء الله ربي يغفر لي. اليوم نوخذوا عمي السعيد، انهتكم بالشامخ بالناشف. على بالي بلي هذا هو style اللي راكو تحوسوا عليه. خرجي برك يا سندرين، وكي تشوفيني قولي لباباك هذا هو l'artiste اللي كنت نحوس عليه. انت سنفوره وانا سنفور، وعلى جالك نبيع تراكتور ونخدم passeport ونسرق طيارة في l'aéroport. عندما اراك الذبال، انت سندرين وانا ميشال، ونحوس في شانزليزي و la tour Eiffel، وعندك جمال البغال الغزال. دخلت في قلبي ورأسي وأشعر بكل إحساسي، وأتكلم الفرنسي وتقولي لي merde وأقول لك ميرسي. زكي هاتك بريد ديال اخو. هو لا خاطي هو لا هو لا. ديال سندريلا زكي، نعطيك 10000 زكي، ولا السعيد الميكانيسي. هاي نزيد لك 10000، نزيد لك 10000 زكي، نزيد لك 10000، نزيد لك 10000، هاي تولي 20000 زكي. زكي زكي يا يما شكون يقرا البرية هذه؟ شكون يا يما دير 20000 يا ربي؟ شكون يقرا 20000 يا ربي؟ شكون؟ Regarde, regarde, bon Dieu, regarde. راهم دايرين comme des vautours، تقول جبت لهم شاكر الدوار. خوك خالي حاب الحطه، شوف فوري ها هي، وتشوفني سوندري نهبلها نطروشها انا نخرجها مع عقلها. لو كان تريح 15 يوم هنا نهبلها. شاف فرنسا كاين chantier كيما انايا، ما كاش واحد برك. يا ربي شوفي انت قولي oui والباقي عليا. يا ربي يعني عايش هنا في الدوار، الله غالب الله غالب مكتوب. واش صاري في الدوار؟ على بالي راكو حكمتو كاع المرة تاع ساندرين. اللي سمح في الشجرة سمح، واللي سمح في التراب سمح، واللي سمح في مواليه سمح، واللي سمح في l'école سمح. راكو كاع تحرقسو كي العرايس. البلدية صبغت وانتم شبحتوا الدوار هذا. دار دحمان الميقيلي ورجعت قبه. هي يا ولي بغى يربح يقشط على ذرعيه، ماشي الميقريه اللي تربحك. اما عين انا تحية فاطمة، فاطمة العينين كبار. ها تحية فاطمة وتحية البقرة نتاعي. هذه ساندرين هذه ما تجيش في الفر تاع فاطمة، ما تلحقش الشعر نتاعها ميقريه. يطبطب. تحية البقرة. يا فاطمة يا فاطمة. والحو والحو، انا طلعني سعيد، طلعني الحو، طلعني. صحيت الحسين صحيت العادة. ديري بلاصتي ديري. انا فريني هذوك. يعطيك الصحة يا الحسين. يخرك لاباس شوية. واش من لاباس يا الحسين؟ واش من لاباس؟ سرقوني البارح. سرقوني ولا ما خلاو لي حاجة. حوايجي كاع داوهم بالناش وبالشمخ، خلاوني غير ال peignoir. على بالي شكون، او على بالي عيوني. او شفتو البارح كابتيتو بالجمال هنا يدور هنا في الدوار، شفتو؟ بصح مع والديك ما تغفلش يا عمي سعيد. الله غالب الحسين، الله غالب. نقسم روحي دوك انايا. ها على بالك بلي دوبليت العسه في النهار، surtout ملي جا دحمان الميكري وجاب بنتو معاه. دوار راه يغلي يا الحسين، دوار راه يغلي، قطع يا اكثر من نايض. ايش بيك واش نحكي لك؟ اللي يكتب في البراوات يكتب، واللي شاد النوار في يدو شاد، واللي يشعر يشعر، واللي ينسل في شعره ينسل. ضايع اكثر من نايض والنايض fatigué. ودحمان الميكري وراه؟ لا تحوس على دحمان الميكري نتاعي. هو ماشي نايا صافي، خالي راه يحتاجوه واحد الشغل هكذاك. شغل ليه؟ امسح في خالك امسح، او روح للقهوة. يعطيك الصحة عمي سعيد، خليه في الكاب هذه في الارض. ايه خليها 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 خليها. روح على خير عمي سعيد. والحو والديوان هذا كيفاه؟ واش من الديوان؟ عيب عليك يا الحسين وليت تنسى اللي قلت لي فريها لخالك الطوموبيل هذاك تاع البطوات هذا. هو فريا ان شاء الله. هاو مامو فرات. قال اخر مسا. تكذب بسلامتك يا الحسين تكذب. السلامة سيد حمان. الله يسلمك. واش راك؟ Très bien. Hier. Ça va bien. Très très bien. وقال جيتو au complet. Ah oui, avec ma petite famille. راك على بالك ma femme ضبيعة تعرفها. Très bien. راهي en bonne santé. والغربة واش راهي؟ واش من الغربة يا سي ربيع؟ Là-bas. معيشة والو راهي. واش شرب سيدي؟ café. Un café. لا bien serré ها. Je sais, je sais. Café, merci. هاو سكر. ميرسي. شو كاش ما خصك سيدي احمد نقول لي، pas problème. ميرسي، ما خصني والو. مليح سيدي. Bon café. Combien le café؟ لا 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 والله والو. والو والو. خالصة. Bonjour دا بالعيد. اهلا. اعطيني un bidon de 5 لتر تاع huile 5, un paquet de spaghettis et une boîte de café. شوف ماذا بك شحال يجوا. صحيح، عندك 50,000. خلصين. لا وليدي، صحيت صحيت. شحال جاو؟ 20,000. خالصة. اوف، encore toi. دحمان كيف؟ لا شوية. واه يا jeune تسلام. مع الصباح كل خطره خالصة خالصة خالصة. Bah mon vieux، تعرفني، vous êtes la famille. قول لي يرحم بابك، انت يا شكون؟ يا عمي دحمان ما عقلتنيش انايا. يوسي يوسي كان دراري بكري وانت كنت في organisateur، كنت تعطي لي المسامر باش تصور. Non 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 non، تصوت تصوت تصوت، ça c'est ولد عمي الوناس. Oui, je me souviens درك، حسين وليد عمي الوناس. الله يرحمه. Je m'excuse. مات الله يرحمه، مات بالقنطه. Votre père كان beau père. بصح كبرت الله يبارك. الله يسلمك. راك وليت راجل. لا. الله يسلمك، وقت زواج. زواج. بصح شوف، الا كش ما تحتاج n'hésitez pas، قول لي. Justement باش نقول لك. واش من هو؟ ما تهضر ليش برك على l'hébergement. لا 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 لا، راك على بالك الدعوة اللي راهي مزيره. يعني نقولها لك، بغيت نناسبك صح صح، والله انت انسان مليح وش يا ودي والله غير. Mais vraiment يا حسين mon fils, tu m'as surpris. وراك على بالك tu n'es pas le premier et tu n'es pas le dernier، فهمت؟ اللي جاو خدموا في بنتي ساندرين. وراك على بالك يا حسين، ليها les immigrés ليه sont libres، انا je peux pas forcer ma fille، فهمت؟ يا عمي دحمان انت ثاني واش وصلنا الفرصة، واش بيك؟ بصح وعلاش خيرت بنتي ساندرين؟ الدوار ما كاش اللي هنا البنات في الدوار راهم عقوقو، راهم من هنا البنات في الدوار. انسان كي يتزوج يحوس على الفاميليا، يحوس على الناس الملاح كما نقولوا حنايا، مع من يسلك. وانت راك الله يبارك انسان، راك حبيبي من بكري وهذه هي، بغيت نناسبك. بصح يا حسين mon fils، لازم بنتي تعرف بيك، تعرفها، تحكي معاها. تحكي معاك. نحكوا ولا جيت انا جيت باش نحكوا. هيا نحكوا روحوا نحكوا. استنى يا استنى ممكن. يا عمي دحمان نحكوا، عمي دحمان وحنا ولا جينا نحكوا. يلا يلا عمي دحمان. يا خويا mais هذا صمت، هذا صمت يا لطيف. دارها الباندي، دارها خرج الاولاد تاعو جابها في الدار. استعرب بك الحسين، activé عليك وغطك. ايه يا جماعة، ودخل معاه للدار. وماشي هكذا، هذاك شما راه يدير له على بالك، يعرف كاع الشوافات تاع هنايا، انا نعرفه. لو كان ما راه يدير له حتى حاجة، على حتى هو اللي يدخل معاه، على ما ندخلش انا. نقول لكم حاجة، activez على زمانكم sinon راحت l'affaire. Oh mon Dieu, c'est pas vrai ça. ريبنا الحسين، ال projet اللي كان في راسي راح. وانا ما قشي اللي شريت نبيعو. وانا ناكتيفي. ناكتيفي ما نفشش، ماشي سنة العام الجاي. صح يا ربي صح. وانايا carnet تاع الكريدي معمر عند بالعيد، في حياتي ما غسلت سناني، وليت نشري بشكاره، ال cirage، dentifrice، الشامبوان، الريحة، وقلت له نهار نبيع الدرياني نخلصك. ها صح معليش، الاخبار يجيبوه توالا. واش خدمت انا كاع خسرهولي، نضل نكتب الشعر في الليل، dictionnaire غير على جلالي شريتو، بصح غير انا اللي ندي سوندرين، غير انايا. Doria, Sandrine, Zizou, allez, viens, viens, viens. Viens, on a un grand invité aujourd'hui. Merci. Voilà. Sois, venez, voilà. Venez. Je vous présente Hussein, جاري, ma femme. Bonjour la femme. Bonjour la femme. Viens. خبزت عمي دحمان. Voilà, Zizou, mon fils. Et ma fille, Sandrine. Sandrine. Bonjour Sandrine. Bonjour. Bien. Ça va, Oui. Ça va. Voilà, c'est ma petite famille. Ah, bien, bien, soyez bien, voilà, l'Algérie, bien. Merci. Voilà. Bon, Ah oui, ah, merci, hein. Voilà. يلا يلا، خليهم يريحوا وحدهم باش يتفاهموا. يعطيك الصحة عمي دحمان. يا زيزو، يلا يلا. خليهم. Bonjour. Toi, moi, restez ici. Discutez. Toi, prochaine, ma femme. Regarde. Tu sais, moi, je vais toi. Je vais devenir faux. Là, je vais devenir faux. Et moi, ça fait longtemps courir à toi. Courir, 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 courir. Pour déclarer l'amour. Moi, tu diras directement, hein. Moi, je t'aime. Et toi, tu j'aime. Ah, c'est déjà pas comme ça, dis-le. Ah oui. Moi, sérieux. Moi, sérieux. Ramenez maman. Ramenez maman, parlez toi, maman. Pour faire la bague. Ah oui. Faire la bague. Après, moi, ton fiançage. Et toi, ma fiançaise. Après mon mari. Ma mariage en France, pas ici. Ah oui. Et pourquoi t'es? Pourquoi? Excusez-moi, mais votre façon de parler est trop drôle. Ah oui, drôle. Ah, puis-je vous poser une question? Pose, pose. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Moi, c'est tout. Ah, moi, c'est... Moi, c'est... Fait tout, hein. Fait tout, hein. Fait, moi, maçon, manœuvre, le peintre, la mécanique, même le sport. Fais le sport, moi. Fais le sport. Gardien de but. J'ai plongé. J'ai plongé même de la caillasse. T'es carouage, j'ai peur. J'ai peur pas. Qu'est-ce que t'es carouage? Qu'est-ce que t'es carouage? Qu'est-ce que t'es carouage? Moi. Fini, non. Chic, non. Café, non. Écoute, Zambia, صامت عليك. ما يروحش. Il va pas passer la nuit معنا هنا، فهمتي؟ S'il te plaît دحمان، je me demande كيفاش حتى جبته لي هنا للدار. واش يدير؟ لا اله الا محمد رسول الله. على بالك depuis ce matin هو لاصق فيا صامت. راح شريت سباغيتي وشريت الزيت وشريت le café، واش خاصة؟ دخلت القهوة خاصة، عند الخضع خاصة، هبني الخاصة هذه. انا عمال لو كان جاو زوج كيما حسين هذا l'euro اللي جبناه معانا نرجعوه للهيه. يا وعلاش هادشي كامل؟ يبان نقول لك وعلاش. حاب يخطب بنتنا ساندرين. Ah bon. Ah oui. واش عجبو فيها؟ زينها ولا واش؟ Non, c'est pas la beauté تاع notre fille. عجبو كواغطها résidence. عم بالهم رانا عايشين في ال paradis ليه. Paradis شفتها والله هكذاك لا بال غير الماكلة la musique كوارت. رقعت. Tu dors pas. Tu dors pas. Eh, va travailler. Travailler, ramener l'euro. 20 000 euros. Après, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ah oui, il faut gagner de l'argent. Après, venez en Algérie. J'ai servi une villa. Grande villa. Moi, c'est dit. Moi, c'est dit. Moi, c'est pas qu'on Kouba. Ah, Dahman. Dahman. Tu sais, moi, une fois, un type, il m'a dit comme ça. Il m'a dit comme ça. Je ne sais pas comment ça s'appelle, c'est bien français. Il m'a dit comme ça, quelque chose comme ça. Et après, je l'ai trappé. Mais il y a comme les yeux, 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 comme les yeux. Comme ça, les yeux, comme ça. Comme عيوني. بصح قولي وعلاش من الصباح وانت تفرسي تهضر الفرنسي؟ انا نفهم العربيه. Oui. شنو العربية؟ يعني شنو الصباح تخليني نعصر في روحي. ساندرين. هيا كول انت، كول له، انفع صحتك، انفع، كول. كول. صباح الخير، كي صبحتي؟ باقي البرد عليك. إذا البرد لازم نجيب couverture، نجيب لك couverture ماشي خساره. تهلاي فيا نتهلا فيك، واش خصك؟ جبت لك القزمير، جبت لك اللواي، النخاله، الشعير، ها حتى ال dessert جبته لك، القشور تاع الدلاع، القشور تاع البطيخ، كل خير راه يجي على فمك. شتا هو انت راكي تعرفي، زيدي كثري شويه في الحليب، كثري. وانت يا المولي عند رضع بيبرو في النهار ما تكثرش. ها تهلاي فيا يا وانتي عزرينك، انتي صح عندي صح انتي. دوك نجيب لك واحد القوطي نتاع النخاله السك فيه، ها تضربي على قلبك. ها ايه عمري ما شفت اللي يشرب القهوه حتى ال11. يلا غالب اختي، جبت العقليه تاع فرنسا هذا ما كان. على بيها بعثوك بالتريكوت بو وانا حصلت فيك. معليش يما معليش، لا هي نحتاجك واحد. واشنو تانيك؟ ريحي نحتاجك واحد شغل. او imaginez البارح مع من كنت سهران. هذه جديده الزغن، من وقتاش وليت تقول لي وين تسهر؟ لا لا، السهرة تاع البارح spéciale. في العرس؟ لا لا ماشي في العرس، عند نسابي. خدعتي، من وقتاش درت نساب وما قلتينيش؟ ما تقوليش كنت سهران مع قبعة. لا لا مع سوندري، الراس وراس. دخلت عليه كيما قلت لي، دخلت عليه بتصارع هايديك هايديك هايديك، ونشوفو خالصه ونشوفو خالصه، حتى دخلت معاه للدار، حتى لقيت روحي مع سوندرين في الحوش. برافو، هكذاوي تبع خالك تنجح، العقليه والتكتيك. شكون هذا السندري والقباعه؟ شوف تعرفي دحمان ميقري؟ دحمان بنتو سوندرين. ايه هو يعيطوا له قباعه. ايه هذا هو. شوف يا يما، انا وليدك ولا ماشي وليدك؟ واش عندك؟ عندك واحد برك، ما عندكش 10. ها ما تبغيش تفرحي لي. انا قلت تروحي تخطبي لي normal. هات كفارت وراس اللي حطيت عليه القنطار تاع التراب، يا لو كان ما تجيب لي la fiche de paie كل شهر، اما تدخلها للدار، ما تجي انايا كل صبحيه نعطيك 10,000 وتزيد تجيب لينا بنت الناس، انا منين نوكلها؟ شكون اللي قال توكليها؟ ما تجيش تعيش معاك هنايا وش بيك؟ ما فهمناش. اي تديني لفرنسا وش بيك؟ نروح معاها لفرنسا وتجيك la fiche de paie en euro. قولها خالي قولها. ثورة راح تزوجي وتروحي لفرنسا وتخليني وحدي. انا شكون تقعد معايا تعيش معايا؟ تخليني وحدي؟ تريحي مع خالي وخالي ريحي. بنيتوها على راسي. بنينا والو يا اختي تاني تا ربي. بنينا والو، هذا وليدك وانت يما، انا واش دخلني في الوسط؟ هنقراو هاو الشنطيو قدامك. 10 سنين ثورة في فرنسا ومع الاخر حبط لي بحوايجه ودخاله وما دار والو. يا اختي والله العظيم غير بزاف، والله العظيم غير بزاف. ما عجبكش الحال اجي القهوة تاعك هذه نروح كاع اسيدي. ويا خلينا عجل، حطيتيني قهوة درتيني درس ولا؟ معليش يا خالي ما ديرش عليها، ما ديرش. كيف هذا ما نديرش هذا؟ ايه المثل يقول اعلى بها الفردة وصابت خوتها. انا نروح، هبلتوني لقيتو بعضاكم كيف كيف. مش عارف هذه يمك تقول حطتني الكافيار هنايا، درتني في الجيل تاع القهوة تقول تحاسب فيا. اسمع المفيد انا بديتها دوك نكمل. شوف خالي انا بغيت نحبس له مخو القباع، بغيت ندير له عفسه هكذا، ندير له حاجة لازم. باك راهي la concurrence كبيرة في الدشره يا معينك، ها باك les jeunes هذوك لازم انا نديها، على باليش كيفاه. بغيت خليني شغل نديرو، على باليش نديرو حاجة نبهرو بها، ندوخو باك كي يروح ما ينسانيش. C'est très facile، ما عليك غير تدي البوكي تاع النوار وتزيد البطاطا تاع ال pâtisserie وانت فريتها. لا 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 لا، هذيك نروح نخطبها خالي، انا بغيت تاع الهضرة. اما انا واش حبيت تدي؟ ها؟ كبش. عباك الكبش شحال وليد اختي ولا مع بالك؟ هذه يماك من قبيل بارك حطت لك ساعدك كاع في حجرك، ها 10,000 ما تعطيها لكش حتى تكره حياتك. تشري الكبش انت طبق. شكون قال لك الكبش نشري؟ الكبش نسرقوه. هذا الحسين وخالو هم رايحين في زوج باين باللي فراوها. وين تهربوا؟ وين سبتو ما نشوفكمش ياك؟ الجمال من امامكم وال rétroviseur من ورائكم. يا خالي هو العساس راح يتغدى، هذه هي l'occasion تاعنا. روح خالي روح. راني نشوف فيه بصح بلا عقل برك. وليد اختي كنت تاخذ برايي متش انا نروحو خير. روح خالي تمسخر بيا، تجي لهنا تقول لي نروح. على وجهها خالي على وجهي، تبغي سوندري تروح لي. C'est difficile بصح ما يا محاينك خالك عمر والله سرق 10 سنين وانا في فرنسا عمري سرقت. على وجهها خالي روح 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 خالي، اسمع روح خالي روح. هيا في خاطر العائلة معليش، ها بصح هذه لازم لها tactique. خالي c'est difficile وليد اختي، شكون تخليني قارة في راسي هنا نحسب لثلاثة نجي معك انايا هكا هكا. هيا روح نخلطوها لهم كاع الكباش هذوك ونجيبو هذيك لا تشوف لهيه. الله الله هذاك المليح هذاك الكبش تاع شوية خالي روح مقروس. ها في خاطر سندرين. 1 2 3. Mais دحمان، دحمان. Oh mon Dieu! Mais qu'est-ce que c'est que ça? Attends. Attends, oui. Zavia, Sandrine, Zizou, venez, venez. Sandrine. Bonjour Leïda. Moto. هذا عمي دحمان تاع الهضرة. يا oui، ولا كتب المكتوب ان شاء الله. عندي ال courage عمي دحمان اللي يكون سحبوا لك اللعنة. Bon. Mais demain خالتي داوية، demain venez maman. دحمان. Pour parler. Sandrine mariée. Voilà. Voilà moto. Bon moto vacances. Voilà. Tiens, tiens, tiens Zizou, tiens. Tiens Zizou. Au revoir. C'est magnifique ça. Gentil, gentil. Attends mon fils, attends. Voilà. Gentil, moto, toi. Zizou. Allez Zizou, attrape. Attrape-le. Voilà. بالك تقتله. Non, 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 non. جيبوا لي سوندرين. اللي يمس شعره منها نحيه بالدنيا. حسين، حسين، ما تقلقيش يا عمري، راني جاي. جمال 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 كذي جمال جمال الحوسي جمال جانيتو. ما جانا جانيتو ندم حتى واحد ما جا من هي، غير خالك اللي جا من هي. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر، شهد، رقد، لا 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 لا. خلاوني غير في ال peignoir ندور. السلام عليكم. السلام تبارك. واش عيوني راك هنا؟ مصباح انا نحوس عليك وسرطتك الارض. هاي الفيسه تاعك لا بي عطيتها لي في ال sachet. شد، ما حبش même pas تدخل فيا. شد. واش في الفيستا؟ هذه هي اللي تقول لي تجيك même pas، ما حبش تدخل فيا. هيا خف روحك سلك طلع بيهم. الفيستا اللي بعت لك في السوق. ما بعتك حتى فيستا لا في السوق. جا واش هذا؟ شحال بحالك الفيستا هذا؟ بحالي ب 40000. هاك 40000 وخليها الله يسهل عليك. ديها انت؟ انا نديها، خليها الله يسهل عليك. عيوني عيوني الفيستا هذه تاعي. يا عمي سعيد واش نقول لك؟ اغواني الشيطان وديتها لك. ان شاء الله ما يزيدش يغويك برك. ان شاء الله عمي سعيد. واش هو قول لي برك واش درت بدراهم؟ شوف عمي سعيد ما نكذبش عليك، دراهم كليتهم كامل في ال manège. défoulé تاع عيوني، لعبت défoulé ت برك، درت كلش يا محيني. احكي لي احكي لي احكي احكي. لعبت في ال grand huit، لعبت في الزرزيحة. شوف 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 شوف، سكت حتى الطوموبيل. يا محينك رحت وين كاين ال carabine، حكمت ال carabine هذيك. طيحت كاع البوايط. وزيد بزيادة ربحت poupée وعطيتها لواحد الطفلة صغيرة. كليت هذيك واش يقولوا لها البابا بابا. وانا ما جبتنيش نذوق. ها البابا سعيد واش نقول لك؟ خاطر اخرى كي نروح نجيب لك. ان شاء الله ان شاء الله ما تنسانيش برك. ما ننساكش ياك عيوني بالك تنساني. ما ننساكش. Tombé en esclavage sur ce visage, je lui dis emmène-moi, emmène-moi. واش ربونتي؟ فراد ها كيف شديتو لهم؟ ربيع. صح خالي مشكل يما شكون يقنعها؟ يسمى انت كوارا هذا الكبش كاع كي رفدتو انا pas problème هذيك مليحة يما كوارا تقنع انا خليك pas problème. بصح خالي راك تريح كبش خليه هاي انت خالي. راه برك البوندي ما يحكمش بصح. L'esclavage, le sourire, le visage, je lui dis, emmène-moi. السلام عليكم. بخير. واش لميا كجديد مع حسام؟ Normalement ça va. ماشي هكا سمعت، قالوا لي هبلاتو ساندرين هو les jeunes تاعنا. دعايات. ايه يحيى البقار تاعي تعرفي واش قال لهم؟ 700 ساندرين ما تجيش في الطفر تاعي. يحيى مبروك. بصح حرت فيكم، ما على باليش علاش تجرو مور الزواج. انا يا اختي مازالني صغيرة، نكمل قرايتي، ندير ديبلوم تاعي، نخدم، ومن بعد ربي يعمل تاويل. حرت في les jeunes تاع دوك، ما قبضو هنا ما قبضو لهي. De toute façon قد ما يغلى l'euro دينار يشريه هكاك حسين. راك جديد يا محينك. كرافطة والله. بصح كيفاش قنعتها يما خالي كيفاه؟ يا حسرة يسمى خالك انت عم بالك قنع غير يماك ولا كيف؟ يا واش قنعتنا غاشي فوق الارض غير الديوري اللي ما قدرتش نقنعو. ايه صافي واش قلت لها؟ قلت لها اختي وانا نبلق عينيا فيها، نبلق امك من غير تشوفني تتجلى يماك هذيك. قلت لها اختي تحبيتي وليدك الحسين يصرالو كي خالو؟ لا لا. قالت لي لا لا. قلت لها ما لا خليه يعيش حياته براسو هاكيك. اشو اش راك تقول؟ قلت له يعني احنا غير نوجدوا روحنا ونروحوا ورانا وجد. هيا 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 نروحوا. خلي عارفك كيفاش تهضروا، خلي ياك ما نديرولناش السيدي. هيا عرفتي كيفاش تهضري ياك. صافي. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. مساء الخير تفضلوا. السلام عليكم. بخير. زيزو. مساء الخير. Bonjour. مساء الخير. السلام اخويا. السلام. لاباس. هكا بدي هكا. تفضلوا تفضلوا. صحيت تفضلوا. تفضلوا. واش راكو لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. Et la santé؟ الحمد لله. صحة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Je vous présente ma petite famille. Ma femme, Zaouia. Mon fils, Zizou. الله يبارك. Et ma jolie fille, ساندرين. انا ثاني اخويا دحمان نقدم لك عائلتي الكبيرة. هذه اختي، اختي عيطوا لها طاوس. طاوس. هذه اللي ماتت تاع هذا وليد اختي، عيطوا له الحسين. وانا رمضان خالو تاع هذا. طاوس. السي دحمان، أثورة جيناكم على الحسب ونسمى بنتكم ساندرية الوليدين الحسين. ساندرين. كيف كيف؟ Non, ساندرين c'est pas كيف كيف. ساندريون ساندرين. هاي لك وليدي الله يبارك، عندي غير هي برك. احب تزوجو دير التاويل. اما تشي كيما رمضان هذا خويا 10 سنين في فرنسا. 10 سنين في فرنسا هكذاك اختي، زوخي وعاودي، قولي وزيدي. Des années. يا نعم 10 سنين وانا عايش في فرنسا. كنت عايش كي السلطان فما، كنت كي الزعان يا محاينك، حاجة ما تخصني. لو كان ماشي هذا وليد اختي تاع هذه، انا ما نهبطش لهنا. واش ندير؟ جيت بعث لي تليفون فاكساني في الانتجرام هذاك، الانتجرام ياك، في الانتجرام دخلت لهنا للجزائر باه نحضر له يخطب وليد اختي ونفرح به. على خاطرش من الموت نتاع باباه يعني شديت المسؤولية عليا. مادام on est obligé باش نكونوا قد المسؤولية، ماشي يعني يكون عايش هنا ولهيها ويسمح في اللي هنا. قلت نجوجو ومن بعد الواحد يعني قدام المرحوم باباه الواحد يقابل ربي والحمد لله. المفيد يا يما المفيد. الحقيقة أوليدي الحسين حبت تروح دير التاويل، فهمني باللي بنتكم السندرية دير لها الكواغات. أنا قلت ربي سهل، ما حبيتش نجي يعني في الطريق، وقلت معليش يروحوا وربي سهل. ولكن هو عمره ما خرج من الدوار، ما يعرفش مسكينه، راهي الامانة في رقبتك السي دحمان. هكذا مع الاول جاب راسو، دوك جاب لي جيش وجا. لا اله الا محمد رسول الله، زعما تقلب القبلة. ديروه كي وليدكم، ما يعرفش الدخلات والخرجات، عمره ما خرج والغربة واعرة. انا قلت المشكلة تاع العرس بقات نديروها العرس لهنا، ثورة كيما كتبش ربي يروح ليها يتزوج وربي سهل. اديرو كي زاز وليدك. زيزو زيزو. كيف كيف الحسين، بالك تروح لفرنسا وتنساني ما تكتبليش البرية والتليفون. Oui mais c'est normal، c'est jamais ننساك. واش بيك؟ او ديك معايا لفرنسا، تعيشي معايا في فرنسا، تولي تضربي تحويسه مع خالتي الضويه ان شاء الله في شونزيليزي، تعودوا تحوسوا، ها تعيشي تجيبي روحك فما bien، وعاد من بعد كل حاجة. Non, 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 laissez-le, laissez-le, non, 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 laissez-le, gosse, gosse, viens, mangez, mangez, Zizou, mangez, حلوة. الله يعطيها الصحة يا جماعة، جابت بينا الوقت تاع الصح. معليش كاين ربي، هذه توصي الجاية. ولا غير انت اللي راك فيها، رانا كاع فيها. كما يقول لك طماع العسل في شهادة البوزنزل، هذه هي حال الطماع. دينا غير حاطه ونقيس لا سوندرين لا تاريس لا تراكتور. اسمعوا دبر عليكم ماشي خير، روحوا نزبروا شوية تاع الداليه. مانيش نخمم على سوندريك ديما نخمم على الدبلاك. البارح شفتو مع بابا سور مو يكون قال له راه كريدي يا محينك، راه كرني معمر. وين راح نبات العشية؟ عمي دحمان، عمي دحمان، كسرها كسرها. صباح الخير جماري. صباح الخير. لاباس؟ الحمد لله. عيط له لعمي دحمل، عيط. عمك دحمل خرج. معليش. عيط لها سوندرين. سوندرين خرجت. ثانيك. خرجت. عيط لها خطي ضوية. خالتك ضوية خرجت. زيزو. زيزو خرج. خرجوا كاع. خرجوا كامل. لا معليش معليش. نضرب فيها دوره خفيفة ونعاود نولي. يا راحوا. oui. راحوا لبجايه. كيف راحوا لبجايه؟ راحوا لبجايه يا خو، بجاية direct لفرنسا. فرنسا؟ كيفاش تروح لفرنسا؟ خلاص لهم ال congé. راحوا الله يسهل عليهم. كيف تمسخروا بيا صافي ولا كيفاش؟ تمسخروا بك؟ واقيلا برومو لك ال poste تاعي على بيها بكارت. الخبزة واش من الخبزة محمد، واش من الخبزة؟ داو لي المدامه، داو لي المدامه. المدامه. اسمع شوف يرحم بابك، affaire familiale ما تدخلش روحك. جمال واش ثاني؟ واش كاين؟ الكبش هنا. عمي دحمار، خالتي الضوية، سوندرين، زيزو، دوك ولات الكبش. الكبش القلبة مفتوحة وعطاها معاهم. راح الكبش. ثاني تاه. حتى الكبش بغا سوندرين. الله يسهل، راح راح الله يسهل راح. واش بيكم؟ ها؟ حل لكم فيها. واش نقل الدنيا ولا؟ قامت الساعة. صاندرين راحت انتم خلاص. يا ودي مازال مازال، شوفونا. ربي فرج، صبرت. من القزادر وليت للسيترنا، ترفت 5000 ريتلا، شغل الشباب هم دعموني. وليت نليفري الحليب بالوزينات. يا ودي مازالكم صغار وجاي للدنيا. قفزوا قفزوا شوية تحركوا. يا سيدي ماشي هكذا، والله ما هي هكذا. الخير مازال يا سيدي. أو اليوم فرح كبير، اليوم راح نخطب فاطمة ان شاء الله. le 30 راكم معروضين général. ها او على خير، ما تنساوش. ها واش بك وليد اختي قاعد هكذا وحدك هنا؟ غتني عمري يا خلي، غتني عمري. حبيت تقولي ساندرين يا ها؟ هي بدات ساندرين. الدنيا برك خلي الدنيا برك. سيفونا نخزر في بوزنزل كيما هذيك. واش خصنا حنا؟ واش خصنا؟ 1000 طفلة تمناني. طول عرض. معليش اسمعني مليح وليد اختي، واش راح نقول لك؟ فرنسا هذه لاك تجري باش تلحق ليها، ولا راك كليت عمرك ودارتني حتى انا التيكيات وقبلت كلش وجريت معاك، معليش غير باش نلحقك وتعرف واش كاين في الدنيا هذه. فرنسا هذه لو كان تلحق لتما وتشوفها وليد اختي وتعيش كيما شراف معايشين تما خاوتنا، تكذب. خالك هذا اللي تشوفه قدامك صح حبط من فرنسا expulsé كيما شتيني انا ب tricot peau صح. وقيلا امنتني يا وليد اختي كي قلت لك انا لصقت بربس مع شونزيليزي مع شونزيليزي. يا والله والو خالك ما دار والو لتم. ساعات هكذا نقعد حتى تلحق لي الدمعة في عينيا ونحب نبكي. ملي تفكر اختي خليتها وحدها، تفكر باباك الله يرحمه مات وما حضرتلوش. بعد كي تهبط الجهاد باش تهبط هكذا برك، تهبط دراع. ساعات نقعد تشوف البوليسية يجروا موراك تهرب، نبات في الطريطوارات، بت حتى في الغرف في les caves بت فيهم. راهي فرنسا هذه وين واش عجبكم فيها؟ منا يدينا الزهو والغرور. قال واحد يروح لفرنسا نشوف امور تما تبدل حياته. لا والله والو وليد اختي غير هكا المعيشة. راك قدام يماك الله يبارك، غدوه من غدوه تتكلى عليك قدامها. نعطيك مثل، اسمح لي لك الدموع هذو غلبوني يا وليد اختي، الله غالب. تقيسوا الانسان عبرو لداخل ساعات. المهم دوزت ما سفريت تعذبت، هادي كاع على ماشي. قال نحن نعيش في فرنسا نولي مليح لاباس بيا، عندي دراهم، نجي لهنا البلاد نزوخ نولي ميغري كيما هادي تاع اللي انت رحت خلاص رحت عليها. ما كان والو وليد اختي. شو الحاجة المليحه هنا عندنا؟ نعطيك مثال. الحاجة المليحه هنا مثلا في رمضان، ها في رمضان الانسان يقعد في الدار، حلاوة هذيك الشوربة، ها هذاك المطلوع، الله الله قبع الفاميليا كاع ليها والله ما كاين، ما تشوفهاش الناس كاع تاكل غير انت وحدك صايم، تحس روحك ما كاينش كاع مع هذوك الناس هذوك. نزيد لك حوايج واحد اخرين، مثلا في العيد، ها العيد الكبير هذيك الفرحة وتسمع الدراري الصغار هذوك تجيبني ويلعبوا بالزمراطيك بالضبط، ها سمعتهم هذوك ثاني، هذيك ثاني حلاوتها كاع التم، ها وزيد صباح كي تشعل التلفزيون تسمع هذيك يا مسعد نهار اليوم صح على عيدكم، مسعد نهار اليوم مبروك عيدكم. ماشي الفرحة هذه يا وليد اختي، هاي الفرحة وين هي الباندير؟ شي حتى تروح لفرنسا تخلي يماك. يا وليد اختي ما ديرش واش دار خالك، ما ديرش واش دار خالك. وزيد ندي نقول لك حاجة واحدة اخرى قالت لي عليها يماك، لا مية يا الباندي، ها تخلي لا مية من الدوار تاعنا تبالي في اسكندرين هذيك. يا ودي لا مية هي اللي تستاهلني والله. صح واش نقول لها؟ يا ودي هيا ويماك وانا ندبروا راسنا كيفاش نجوجوك. سمعت هيا تقعدي هيا محايدك هيا مسعد نهار اليوم صح عيدكم.